سلام les filles، ان شاء الله تكونوا بخير على خير. مجهزلكم فيديو جديد. la vidéo تاع اليوم حنشارك معاكم وصفه تاع les pancakes، يعني وصفه اقتصادية وبنينه وكامل المقادير تاعها متوفرين في الدار. لكن ما شفتوا كيف كانوا les pancakes تاعنا؟ شوفوا، بسم الله ما شاء الله، يعني بنا. على بالي هذه بداية la vidéo باك، على بالي بلي كنت شهيتكم، ونتمنى ان شاء الله اذا كنت شهيتكم نتمنى انكم تكونوا يعني تنوضوا نتوما كالفوحل طيبوا البانكيك تاعكم وتجربوا هذه الوصفه، ما تخليوهاش تروح عليكم وتعطيوها. انا بسم الله على بركة الله نبدا ب la vidéo تاع اليوم. لكن مش les pancakes تاعنا، انا ما درت فيهم لا عسل لا شيكولا لا والو، درت فيهم غير ال confiture تاع ال fraise، وهنا مع ال fraise، يعني بسم الله ما شاء الله. هنا بسم الله على بركة الله نبدا ب la vidéo تاع اليوم. هنا البنات المقادير تاعنا ولي هما: عندنا كاس حليب، عندنا كاس فرينه، بيضه، عندنا هنا البنات سكر، زوج مغارف سكر، وعندنا خميره كيميائيه، وعندنا راح نديرو ثاني نسحقو قارص مبشور القارص. اول حاجة واش نديرو اللي هو حبه بيض. هنايا هذه حبه بيض نزيدو معاها زوج مغارف تاع سكر. البنات نزيدو معاها زوج مغارف تاع سكر، وهنايا راح نديرو اول حاجة بسم الله مغرفه تاع زيت. ونخلطو المقادير. هنا قبل ما نخلطو نزيدو المبشور تاع القارص، يعني تحبوا ديروا مبشور تاع القارص، مبشور تاع تشينا، تحبوا ديروا ال vanille، تحبوا ديروا كيما نقولوا حنايا ديك الغبرة ولا liquide السائل هذيك، يعني اختياراتكم واش حابين ديروا نتوما. انا حبيت يعني ندير مبشور تاع تشينا تاع القارص خير، نحس يعني يعطي كيما نقولوا ريحه القارص، ويعني تجيب بنا، انا يعجبني الصراحة. ويعني اختياراتكم، انا عليا جبت لكم الوصفة جبتكم، وانتم اختياراتكم واش حابين تزيدوا تنقصوا. كيما دوكا البنات طلعتكم كيما نقولوا حنا كنتو نتوما في عائلة كبيرة وذاك ضاعفوا المقادير، يعني كل واحد يعرف كيما نقولوا واش الحاجة اللي تكفي واش الحاجة اللي ما تكفيش. انا البنات بعد ما درنا مبشور تاع القارص، نبداو نخلطوا المكونات تاعنا. بسم الله على بركة الله نخلطوا المكونات كاملة، نخلطوا بالمبشور تاع القارص مع البيضة والسكر. انا البنات لا عجبكم la vidéo ما تنساوش تشتركوا في القناة، ديروا j'aime وتخليوا لي تعليقاتكم الحلوة. انا كما راكم شفتوا دوكا زدت عليها رشه تاع ملح، ونولي نكمل نخلط الخليطه نتاعي. انا كما شفتوا هنا بالفرشيطه برك انا نخلط فيها، يعني كما نقولوها تحبوا ديروا fouet ولا فرشيطه، يعني اختياراتكم كل واحد واش يحب يدير. انا بعد وليت زدت عليها كاس حليب. نكمل نخلط الخليطه نتاعي. كما راكم شفتوا les pancakes يعني ساهلين، تقعدوا حتى تنوضوا الصباح توجدوهم تفطروا بهم وكما نقولوها وتكملوا ولا اليوم نتاعكم عادي، يعني تحبوا ديرهم في الصباح في العشية، يعني كما شفتوا ما يحكموش كامل الوقت. انا هنايا مع المونتاج برك مع التصوير برك اللي راني كما نقولوا حنا حكمت الوقت، mais نتوما كما نقولوا حنايا 5 دقائق وانتم راكم دايرين بيضة مع السكر ومع المبشور تاع القارص، ومن بعد رشه ملح وتخلطوا المكونات، زيدوا عليها كاس حليب كاس فرينه، وهذا ما كان يعني 5 دقائق وانتم فارين الامر. يعني ب les pancakes، يعني les pancakes هذو كما كنتش وصفه سهلة ما فيها والو. انا من بعد وليت زدت الفرينة تاعي حوالي نص كاس. درت كاس ونص تاع فرينه. بعدين كنزيدو عليها الخميره، كيس تاع خميره كيميائية. كما قلت لكم هنا درنا البيضة مع حبه بيضة، درناها ثاني مع زوج مغارف سكر، ودرنا مبشور القارص ورشه ملح. ومن بعد ولينا هنا البنات بعد ما خلطنا مليح زدنا عليها كاس حليب، وزدنا عليها ثاني كاس حليب وكاس ونص تاع فرينه، وزدت عليها ثاني غرفة صغيرة تاع الخميره الكيميائية، يعني خميره الحلويات. ونخلطوا المكونات. هنا الخميره في البانكيك راهي ما تجيش بزاف البنات، هنا الخميره ما تحتاجوا غير مغرفه صغيرة، هنا من مغرفه صغيرة ما تزيدوش. يعني كما شفتوا les pancakes اصلا في اصلهم يطلعوا وحدهم بلا الخميره، بصح حنا لازم نزيدوا معاهم غير مغرفه تاع خميره، هنا لازم تكون خميره الحلويات. وهنايا بعد نوليو. سمحوا لي. انا بعد وليت جيت هنا سكبت les pancakes تاعي، حطيتهم يطيبوا. يعني بهذه الطريقة نحطهم يطيبوا. يعني شوفوا بسم الله ما شاء الله، يعني كيفاه راه. هاي البنات بهذه الطريقة. انا بعد نوليو نجيو نقلبوه، يعني ثم يحمروا كما نقولوا يطيبوا. تسمى من احسن عسوم، ولازم البنات النار ما تكونش كما نقولوا حنايا قوية بزاف، تكون مليحة برك، ما راهيش ذليلة بزاف وما راهيش قوية بزاف، تكون في النص. انا كما تشوف كيفاش تنفخت تنفخوا les pancakes تاوعي. انا دورت البنات الكيس نطابو وليت نحيتها. هنا البنات كما شفتوا راني نحيتهم كامل، يعني كامل لقيتهم طابو، يعني حطيتهم تقريبا في نفس الوقت، يسمى في ثواني يطيبوا. هنا بعد ما طابوا لي كامل، هنا جيت البنات عدلتهم، درت فوقهم ال confiture تاع ال fraise، زينتهم بال fraise. يعني وشو نقول لكم بسم الله ما شاء الله، يعني طحنا عليهم كليناهم الله يبارك، كانوا يعني بنه في قمة يعني الروعة. ونتمنى انكم تجربوا الوصفة هذه. كما كنتو كمل المقادير تاعها كاينين في الدار، يعني كاينين في الدار، يعني غير تشتيو تبخلوا رواحكم وما تجربوش هذه الوصفة. يعني تعطيو لكم وصفه كما هذه بنينه، على بالي بلي كنت شهيتكم في الجنة. نتمنى ان شاء الله تلاقاكم فيديو جديد بالصحة والعافية. وشوفوا البنات عن بالي بلي يعجبكم بزاف بزاف الشكل هذا، يسمى من الاحسن انكم نوضوا جربوا هذه الوصفة واستفادوا منها. كما نقولوا حنا هزوا فكرة كيفاش يطيبوا les pancakes، كيفاش يعني les pancakes كما صح ساعات كاين اللي كما نقولوا المبتدئين يبانوا لهم بلي les pancakes واعرين، بصح ما في الصراحة والله يعني اسهل حاجة ثم يعني توجدوه. مرة اخرى نقول لكم شهيتكم في الجنة، دمتم في رعاية الله، و bye.